نشوف السؤال ده مع بعضينا. What type of pancreatic tumors is responsible for Zollinger-Ellison syndrome؟ معروف الزولينجر-إليسون syndrome اللي هي الجاسترينوما اللي بتطلع الجاسترين، بيزود ال HCl، بيحصل هايبر اسيديتي وبيبتيك ulcerations، تبقى recurrent peptic ulcers. ولما تبقى متكرره وريزيستنت للعلاج ومعاها دياريه بالذات، لان الاسيد الكتير بينهبت الالكالينيتي اللي موجوده في الانتستين، فبيعمل some form of malabsorption ودياريه. فهنا هو زائد الاكسسيف اتش سي ال بيبقى معاه ووتر برودكشن برضو عاليه، فكل دي فاكتورز ممكن تعمل لي دياريه، وبتليمه البنكرياتيك انزيمز كمان، فيحصل فات مال ابسوربشن معاه. كل دي فاكتورز تعمل دياريه، ولكن في نهايه الامر يعني لا، دعونا من الموضوع ده، خلونا في البنكرياتيك تيومر اللي بيعمل الزولينجر سندروم، اللي هي ريكارنت بيبتيك السريشن واتش سي ال عالي جدا جدا جدا، اللي هي الايه الجاسترينوما بتاع الزولينجر إليسون سندروم. وادي حاله كان تيومر من البنكرياس بيفرز الجاسترين ويعلي الاتش سي ال، يعمل بيبتيك ulcerations. اللي اكتر حاجات تخليني اشك فيها multiple peptic ulcer disease in unusual locations، كمان تخليني افكر فيها ulcers that fail to respond للستاندرد medical therapy، لازم افكر في احتمال زولينجر-إليسون syndrome. recurrent peptic ulcer after surgical therapy، يبقى دي ده كده خطأ كبير من الجراح اللي ما حاولش يكتشفها قبلها الحقيقة. او ديارية، يعني وجود unusual location، recurrence peptic ulcers، failure to respond للعلاج، دياريه، كل دي تخليني اشك في الزولينجر-إليسون syndrome اللي هي جاسترين secreting tumor من البنكرياس. هنا الميثالازين is used as treatment and maintenance of remission of which of the following diseases؟ انا بستخدم الميزالامين ده اللي هو ال5 امينو ساليسيليت لايه؟ بيست ديزيز ولا سيلياك ولا برايمري ديسبينوريا ولا السراتيف ولا ويبل؟ طبعا بداهه يعني دي اي بي سيز، يعني عندنا كلنا يوم ما اتخرجنا عارفينها ان الميزالامين او ال5 امينو ساليسيليت ده بيستخدم للايه؟ للالسراتيف والكرونز ديزيز. فهو هنا في وسط الاختيارات حاطط ulcerative colitis، الميزالامين طبعا للمينتننس بتاع الريميشن بتاع مين؟ الالسراتيف colitis. عندي هنا سؤال: what is the level of blood pressure at which thrombolytic therapy can be given to patients with stroke؟ هو باختصار يعني احنا لو نعرف ايه الكونترا انديكيشن اللي تخليني ما اديش ثرومبوليتيك ثيرابي لعيان في البلاد بريشر يعني بتاعه كام؟ اللي هو 180 على 185 اسف على 110، هو ده اعلى، يعني ده الرقم الخطر، اكتر من كده ممنوع ثرومبوليتيك ثيرابي. فهو عاوز يقول ايه الرقم اللي اقل منه اقدر ادي. فعيان هايبرتنسيف لو اقل من 185 على 110، ده الرقم اللي انا اقدر ادي فيه ثرومبوليتيك ثيرابي. فهو هنا blood pressure with at which thrombolytic therapy can be given to patients with stroke اللي اقل من كام؟ 185 على 110. بمعنى اخر الاكتر من كده ممنوع في الايه؟ الثرومبوليتيك ثيرابي. ودي هنا حاله جميله جدا في اوكلوجن، وبدا الثرومبوليتيك ثيرابي تشتغل واتفتح التاني الباث واي بتاع البلاد فيسل. شيء عظمه يعني الحقيقه، تصوير جميل ازاي ثرومبوليتيك ثيرابي ممكن تشتغل وتنقذ عيانين في حالات الاستروك لو اتلحقت فيري ايرلي في الفيرست يعني 3 to 4 hours يعني مثلا. عندي هنا اهوت السؤال اللي بعد كده: child عنده 5 سنين presents with purpuric eruptions of 1 week duration and nose bleeds أو nasal bleeding. He is otherwise good and active. What is the first investigation you may request or you would request؟ طبعا هنا طفل عنده purpuric eruption في بقالها أسبوع. اول حاجه نعملها كومبليت بلاد كاونت، نشوف البليتلتس اخبارها ايه، يعني هل الموضوع ثرومبوسيتوبينيا ولا البليتلت سليمه والقصه موضوع حاجه تانية خالص. فيوم ما الاقي بيربيريك ايرابشن بقى له 1 ويك في تشايلد 5 سنين، الاول اكسكلود ان هي ثرومبوسيتوبينيا لو السبب، بعد كده اشوف الاحتمالات الاخرى زي الهينوكشن لاين بيربرا الى اخره. فاول ستيب دايما في البيربيريك كراش ان انا اشوف البليتلتس هل دي ناقصه في العدد ولا الموضوع في الفانكشن او الاحتمالات الاخرى.
هنا آخر سؤال في الجزء ده. 8 years old girl presented with low grade fever and diffuse maculopapular rash. On examination, her physician noted mild tenderness and swelling of her cervical and occipital lymph nodes. شوفوا بقى، طالما بيتكلم في طفل أطفال وحالة low grade fever وراش، دخلنا في الاكزانثيماتس انفكشنز، وقال لي اوكسيبيتال ليمف نود سيرفايكال واوكسيب. اول ما يقول لي اوكسيبيتال دي افكر في احتمالات الجيرمان ميزلز. 3 days after the onset of illness الراش ده disappeared. What is the most likely diagnosis؟ حاطط ميزل، جيرمان ميزل، سكارلت فيفر، انفكشس مونيكلوز. زي ما قلنا اوكسيبيتال ليمف نودز دي تخليني على طول افكر في احتمالات الجيرمان ميزلز. وادي صورتها اهي، ادي اوكسيبيتال ليمف نودز اهي واضحه اهي، وادي الراش بتاع حاله جيرمان ميزلز. والى اللقاء مع الاسئله القادمه مع بعض باذن الله.